Please please please. Okay. Bewerbung لمين؟ في بنك هون ناحية تراجو أو تارجو، كاتبين هيك، قريت إعلان بدهم، فحاكتب وانطر يومين، ما ردوا حتقلهم شو بركي هون ناحية كتير منيح عجبني، بس ما بعرف إذا حيقبلوا. كمان ب1/8، بس ما بعرف إذا حيقبلوا. ممكن بروح دغري بدق لهم بقول لهم عم interview. Bewerbungsgespräch، Ausbildung، ja. شو يعني بحبك بالألمانية؟ ما بعرف. هذا قرب يجهز، ما حتلحقوا ب4 دقايق. الله الله يهديك، الله يهديك. والأشخاص المهتدين كيف بيقعدوا بيفتحوا تيك توك وبتحضروا نسوان كتير هون Deutschland، nein، in Lebanon. يعني أنا ما بآمن إنه في شخص، ما بدي فوت بهالقصص، إنه بخاف الله وكتير كتير كتير مؤمن وعم يجي ينصح وقاعد عم يحضر نسوان، ما بآمن فيها. ما هو طيب كيف تدعي لي؟ Okay، بس freut mich، بس انه تقعد اذا عتزتي شي بسيارة انا حاضر. واختي عم تعمل Führerschein، بس تخلص تكون بدها سيارة بيجي بسألكم، بركي نصبتوا علينا، بس ما بعرف. I'm going to work. Hi، كم عمرك حبيبتي؟ 22. نعم 3، ما وصلتوني 30,000. فوت جولة، أنا فوت جولة. I'm going. الوجه اللي أنا موجود كمان. هاي لما الوحدة بتعمل اكشن لحالها، بس هي انه شو تتعاطي لهلا فيها. ما فيني اقول، بيحسوني. Guys يلا بسرعة بسرعة بسرعة، وصلوا 30. ما بدك تتعب. ليكو أنا حكيت بس ماني مأكدة إذا حلعب جوكر ولا لا. اسمي على الجواكر. Wait، روحوا ناموا، شفتكم هالشي. عايزة. Okay، اسمي على الجواكر MG 1. يلا بسرعة حتى اقبلكم يمدي يلعب معي، بس ما بظن حلعب، يعني انا ما بعرف اذا حلعب ولا لا. هيك اسمي، هيك اسمي MG 1. هذا schnell. Thank you احمد. ببجي؟ لا، ببجي ناحيتها ما بلعب. MG بلعب كل شيء، كل شيء بالجواكر موجود بعرف العب. لقلكم شو فيها طرنيب بعرف العب، فيها اونو بعرف العب، تريكس بعرف العب، كل شيء بعرف العب. هون بعرف بانكي بعرف، هون بعرف تريكس بعرف، سوليتير بعرف، ليخا بعرف، لودو بعرف، ضاما بعرف، جاكارو بعرف، طنج بعرف، 400، كون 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 هي بعرف، دومينو كل بعرف، طنج بعرف. 23 ضفتك بسرعة، شوف مين ضيفني حتى أقبلكم قبل ما تسكر. من 13 seconde، 29 seconde. عمر، مين عمر؟ برليني، شو بيطلع لي؟ Okay عمر akzeptieren. لاعب 9 مدري شو، من وين؟ Greece. Accepti. لا لا لا، سوريا، Germany. Akzeptieren. أحمد akzeptieren. Okay، بتعرفي تلعبي ترنيب؟ اكيد انا لعيبة، حد انا لعيبة، ما حدا بيطلع علي معي. اسمع جوكر، حاعطيكم chance تاني. لايك وما تنسوش تكتبوا انا ما طلب، انت ما طلب شو؟ لا عم تحكوا، لا عم تحكوا، نسيت انه بدكم تحكوا اسمها شو اكيد. ألعب سعودي، ما بحب ألعب سعودي، بس اسمي انجي 1. This is my name. My name, my age, my favorite color. ماما ماما. شو شربي بغذي حالك؟ ما شربي شي. يلا شو بعتولي؟ روقوا روقوا، ما في العب هلا، بدي اقوم روق اول شي. اذا كنتوا فايقين حدا بعت لي، انا ما حدا حيبعت لي لانه حسكرها، وبعدين ما حقبل لانه في في بلاوي يعني بيعتيني ما بقبلهم. بس اذا انتم من التيك توك بقبلكم. شو اسمه هذا البرنامج؟ جواكر. لاست بدي شو مستواكم انتم هلا؟ بدكم 38 16، انا 42 level. بس ما بال hand انا كتير لعيبة بال hand. Thank you. 400 او لي 35. Okay deal. كل الشاشة اخر مرة، يلا كرمال اقبلكم. اذا حدا بده يبعت لي هدي. اونو ما بحبها كتير، بايخة. بحب العب ورق، اونو ما كتير ورق. انتو يلا حطوا الاسم، انا انتبهت. هلا الكل بدي يفيق. It's okay، شو فيهم؟ يعني انا كتير عالم ضايفيني. في هون ببين 436 شخص. Hand بحبها كتير. ما حدا عم، خلص حسكر. حدا بده يبعت؟ لا بدنا ناخد اي حدا بده يجيني بشيله. ما حدا بيقدر يعرفني. عندك tokens؟ شو بدي؟ عندي tokens 3، بعتولي tokens. عندي بس 3، بدي tokens عندي. Token، بعتولي token. Thank you. في حدا بعت لي 200 tokens. يلا انتو cute، الله يسعدكم. نور، نور بعت لي experience. هلا هدول اكيد هلا عم يبعتوا لي. Guys خلص حسكر. ابعتيلي هلا بدي اقوم. بس تبعتيلي tokens.